Okay، هاد البلاد اسمها كرواتيا، راح نزورها الايام الجاية ان شاء الله. اي شخص راهو هنايا في كرواتيا ولا في البوسنه، ارسلوا لي، راح نشوفوا كيفاش نتلاقاو ان شاء الله ونديروا حاجات مليحه. انا قادم. ما فهمتش كيفاش اتفقتوا كامل، يعني 50% قالوا بلاد جديدة و50% حابين فيديوهات من الجزائر. تاع الجزائر ما شبعتوش شويه؟ خاصنا نبدلوا شويه. صح، مانيش عارف واش راح ندير، رغم عندي خيارات بزاف. صورتكم في بلاد زرتها وما نشرت عليها ولا شيء، راح تشوفوها في الايام القادمة ان شاء الله. وعندي فيديوهات في الجزائر ايضا مازال ما نشرتهاش. دوك نخمم نشوف كيفاش، واش من حاجة تستاهل ان ننشرها الاولى. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، تشوفوا في هذه البلاد اللي ورايا. السلام عليكم، وصلنا للجزائر يا جماعه. استقبلني خبيب هنا، يعطيك العافية يا خبيب. مرحبا بكم في الجزائر، اكبر بلد في افريقيا. اليوم راح اوريكم ايش اول شيء شفته في اول يوم.